يسير جدا على العلماء أن يستوعبوا الانتظام وحتى السيمترية أو التناظرية في ماذا؟ في العالم الطبيعي، في العالم المادي، كواكب، نجوم، ذرة، جسيمات دقيقة. لكن الانتظام والمحكومية لقانون رياضي يعبر عنه رياضيا في العالم الحيوي أصعب. لكن هذا هو الحاصل، لأن هذا العالم كله مقنن، كل شيء فيه مقنن. خلق كل شيء فقدره تقديرا. كل شيء عنده بماذا؟ بقدر. كل شيء عنده بميزان لا إله إلا هو. كل شيء موزون، شيء عجيب. كل شيء بحسبان، الشمس والقمر بحسبان. المثال الأول هو قانون بودي، يوهان بودي، العالم الفلك الألماني الشهير يوهان بودي، قبل زهاء 200 سنة. بودي أيها الإخوة لاحظ أن كواكب، سيارات تسمى بلانيتس، كواكب المجموعة الشمسية محكومة بقانون في أبعادها المتفاوتة عن أمها الشمس. مش هيك محطوطة هيك وخلاص، في قانون معناه مختلفة. هذه يبتعد 60 مليون كيلومتر، هذا يبتعد 105 مليون، هذا يبتعد 150 مليون، ذاك يبتعد. إيش القانون؟ اشتغل، عمل حسابات دقيقة، وصل لهذا القانون. قانون معجب وعجيب، وينطبق عليه شرط بول ديفيس. هذا القانون سيضع أصبعك أو عينك إن شئت أو ذهنك على شيء لم يخطر منك على بال. سيكشف لك المخبأ، الخبيء. قال لك القانون كالتالي: تبدأ بالصفر، ثم بثلاثة، ثم مضاعفات ثلاثة، 3 6 12 24 48 وهلم جرا. جميل. وبتضيف عليها 4 وتقسم الكل على 10 وتضرب في ماذا؟ في الوحدة الفلكية اللي هي 150 كيلومتر، اللي بعد الأرض عن الشمس. بيطلع عندك دائما البعد بدقة. وجرب هذا، ابدأ من الداخل إلى الخارج، ابدأ بعطارد. عطارد 0 زائد 4 يعني 4 على 10 ضرب 150 بيطلع 60. صحيح؟ 60 مليون فعلا. عطارد 60 مليون كيلومتر. بعد عطارد الزهرة فينس، عندنا 3، قلنا 0 3 مضاعفة 3 زائد 4 7 على 10 ضرب 150 ضرب 100 105 بيطلع. احسبها سهلة، 105 مليون كيلومتر. صحيح. نأتي إلينا الكوكب الأزرق الجميل، الأرض. الأرض عندنا الآن 6 زائد 4 10 على 10 شفت ضرب 150 يعني 150 مضبوط، 150 مليون كيلومتر. والله صح، الوحدة الفلكية الكاملة. بعد الأرض مارس، المريخ، الكوكب الأحمر الدموي هذا المجرم. 150 يمكن موطنه الثاني. نفس الشيء. بدل الآن نضع كم قلنا 3 الآن وصلنا إلى 6 الآن 6 صحيح؟ لا الآن 12 خلصنا عن 10. 12 زائد 4 16 على 10 ضرب 150 بيطلع المريخ 100%. الآن حدث الانكسار مع بودي عند المشتري. عند المشتري غلط، طلع مش صحيح. بيطلع 24 صحيح؟ قلنا 12 24 زائد 4 على 10 ضرب 150 غلط. لازم بعد المشتري في الحقيقة وفي الواقع مش 24 زائد 48 زائد 4 على 10 ضرب 150. هذا بعد المشتري. حسبها. قال لك في غلط. القانون مش غلط، القانون صحيح. الانكسار فالقانون عمل بريدكشن، تنبؤ. قال لك أكيد السبب في بين المريخ وبين المشتري في شيء إحنا مش شايفينه، في كوكب متخبي، في شيء مش قابل للرصد. وفعلا بعد عقود من السنين يكتشف كويكب، أسترويد يعني مش كوكب، بلانيت، لأنه قطره 1000 كيلومتر فقط. سموه كويكبا، أسترويد موجود. بعدين كويكب ثاني، ثالث، رابع، ألوف على فكرة، ألوف الكويكبات اسمها كويكبات المشتري. كأنه هذا كان بلانيت، كوكب هو، وانفجر. يمكن ضربه كوميت مذنب أو شيء فعلا وتفجر. كل هذه الكويكبات المعروفة بكويكبات المشتري بمثابة الكوكب فعلا مختبئ بين المريخ وبين المشتري. أعطيه 24 زائد 4 على 10 ضرب 150 100%. وبعدين بيجي المشتري في مكانه 48. يا الله، شيء مش طبيعي. إيش العالم هذا؟ فقدره تقديرا. الأعجب من هذا يا أخواني عاد في العالم الحيوي، في عالم الأحياء. كلايبر، العالم
كلايبر اللي هو إيه عالم سويسري، وانتقل طبعا إلى هارفارد إلى أمريكا في بداية القرن. دراسات كانت على المواشي وعلى المزارع وعلى النباتات والحيوانات وكذا. لاحظ هو فعلا أن ما لاحظه من قبل علماء الأحياء والتاريخ الطبيعي أنها ملاحظة صحيحة. إيش لاحظوا أنه كلما كبر أو ضخم الحيوان يعيش أطول، كلما كان أصغر يعيش أقل. يعني الذباب يعيش لساعات وأحيانا لأيام فقط. الفيل يعيش ل50 سنة في المتوسط، ضخم يعيش نصف قرن، هذه أيام مسكينة الذباب أو ساعات. ما بين ذلك الجرذان تعيش قليل، طبعا بالقياس إيه بالفهد والنمر 100% صحيحة. ولاحظ أيضا أن معدل الاستقلاب ميتابوليك ريت، يعني تعرف الاستقلاب تمثل الغذاء كله في الجسم، بمعنى معدل العمليات الحيوية في الجسم. أحد المؤشرات عليه شو؟ النبض. النبض في الحيوانات المعمرة الضخمة ماذا يكون؟ أبطأ. في الحيوانات الصغيرة يكون ماذا؟ أسرع. النبض أسرع معناها إيه؟ معدل الاستقلاب كله سريع. قال هذا صحيح، بس هل هذه الظاهرة خطية؟ ما معنى خطية؟ بمعنى أنه لدينا الفأر ولدينا الحصان. الحصان كتلته مثل الفأر مثلا نفترض 500 مرة. معدل مثلا ضربات الفأر كذا، هل بالضرورة يكون معدل ضربات الحصان 500 مرة أكثر؟ لا، إذا مش خطية. لو كانت خطية بتكون هيك أكثر 500، إذن إيه؟ أطول 500، أسرع 500، وعمره أبطأ 500 ضعف بتكون. لا، مش صحيح، مش خطية، حصل انكسار. طب في قانون، هذا الرجل عبقري من العباقرة، كلايبرز لو اسمه، خش عليه في الرياضيات وفي علم الأحياء. ظل يفكر وحسابات وتجارب مخبرية معقدة جدا، سنوات المسكين يشتغل، توصل للقانون. قانون ابحثوا عنه، جميل جدا وبديع، اسمه قانون ماذا؟ التناسب مع القوة أو الأس السالب للربع. السالب للربع، نيجاتيف كوارتر باور سكيلينج. تناسب مع إيه؟ مع القوة أو الأس السالب للربع. يعني إيه ناقص ربع؟ إيش معناها؟ لو أخذنا السنجاب، تعرفون السنجاب، وأخذنا البقرة أثقل منه 1000 مرة، 1000 ضعف. هل معناها البقرة تعيش إيه؟ قد السنجاب 1000 مرة؟ لا، غير صحيح، ما قلنا مش خطية. هل معناها أبطأ النبض عندها ومعدل استقلاب 1000 مرة؟ غير صحيح. طب قديش؟ بالقانون هذا قانون التناسب مع القوة إيه؟ سالبة الربع. قانون التناسب مع القوة سالبة الربع، نيجاتيف كوارتر باور سكيلينج. قانون تحسبها تلاقيها 100%. أنا حسبت صحيح. تيجي بتقول إيه؟ البقرة أثقل 1000 مرة، معناها 1000 مرفوعة لأس إيه؟ ناقص ربع. كيف نحسبها؟ إحنا يا دوب الجذر التربيعي إحنا سهلة. إيش الشيء اللي انضرب إيه مرتين سهل، التكعيب بصير صعب، فسهلة، بتقسمها على مرتين، لأن الربع شيء نص في نص. فحنشوف الجذر التربيعي، لا إيه إحنا الجذر التربيعي لل1000 يطلع إيش؟ 31 وشوي، صح ولا لا؟ اضرب 31 يطلع 770 769 إيش هيك يعني قريب. إذن هو الجذر التربيعي لل1000 31. جميل. والجذر التربيعي لل31 تقريبا 5.2، 5.5 قول. هذا هو 5.5. هو هذا الجذر إيه؟ السالب للربع. خذوا بالسالب. ما معنى بالسالب الآن؟ معناها نبض البقرة ومعدل الأيض أو الاستقلاب عندها أبطأ مما هو لدى السنجاب 5.5 مرات، وهذا صحيح. بمعنى أنه البقرة بتعيش 5.5 مرات أكثر من السنجاب، وهذا صحيح، وبنطبق على كل الكائنات الحية. يا الإبداع، يا الله. عشان هيك المؤمنون من العلماء أيها الإخوة أوثق إيمانا، وعندهم نوع من الإجلال والتوقير. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. جاء عالم اسمه جيفري ويست، عالم ذكي أيضا، قال طيب ما ينطبق على الحيوانات ممكن ينطبق على حيوان مادي كبير. حيوان مادي يعني إيش حيوان مادي؟ المدينة، السيتي، على فيينا، على برلين، على واشنطن. هل ممكن الظاهرة الحيوية هذه تنطبق على المدن؟ يعني إحنا الآن شفنا إيه؟ كيف إنه الفيل فأر كبير، ممكن تكون مدينة فيلا كبيرا بالمعنى نفسه. عملية صعبة جدا.
فكون فريقا. الرجل هو أكاديمي كبير، كون فريقا عشرات الناس، جمعوا له بيانات ديتا عن 10 مدن من كبار مدن وواسط وصغائر مدن أو صغار مدن حول العالم، مش بس في أمريكا أو أوروبا، لا حول العالم، العالم الثالث والمتقدم وكذا وما بين ذلك. بيانات كثيرة عن عدد السكان، عدد الولادات، عدد الوفيات، عدد الوقود، أماكن الوقود، عدد مش عارف إيه، كل شيء، حتى إيه يعني مساحة المسطحات نفسها، إيه الأسفلتات، كم، كل ما يخطر على البال. بيانات كثيرة جدا جدا جدا. واشتغلوا عليه، عندهم فرضية معينة، هايبوثيسيس بيختبروها، فرضية معينة. فوجئوا جميعا، فوجئ إيه ويست، هذا جيفري ويست، بأنه القانون التناسب هذا مع إيه الأس سالب للربع يصدق على المدن. شيء مش طبيعي، يصدق على المدن تماما. يا الله، اللي أعجب من هيك اختبر في قضية المدن موضوع الاختراعات والمخترعين. طبعا المدن الكبرى أكيد فيها مخترعين إيه أكثر، بس خطيا، نرجع مرة ثانية نفكر رياضيا، خطيا يعني مدينة تكبر أو تضعف مدينة أخرى 10 مرار، هل معناها تحظى بعدد من المخترعين 10 أضعاف أكثر المدينة الأولى؟ لا، غير خطية، ما قلنا حتى غير خطية. طب كم؟ ده طبق نفس القانون، طبق نفس إيه القانون، وقول هذه 10 ضرب 10 مرفوعة للأس السالب للربع، قديش بيطلع هنا؟ بيطلع 1/8 صح؟ لو ضربت 1/8 في نفسه المهم بيطلع تقريبا 18 مرة. المدينة الأكبر من مدينة أخرى 10 مرات، حظها من المبدعين والمخترعين 18 مرة أكثر. طب لو 50 مدينة أكبر 50 مرة من مدينة صغيرة، نفس الشيء، 50 في 50 مرفوعة للأس، بيطلع عندك بس انتبهوا، عفوا مع شيء أنا أخطأت هنا فقط الأس مش سالب، موجب، لأنه تضعيف مش زي التباطؤ. هنا فقط أنه هذا بالموجب بصير، فقط هذا هو الفرق، أكثر مش أقل. اضرب 50 بيطلع عندك تقريبا 135 مرة أكثر. إذا مدينة أكبر من مدينة أخرى ب50 ضعفا، فتحظى بعدد مخترعين 135 مرة أكثر. شيء غريب. واضح أنه العالم الذي نعيش فيه مش بس عالم الأحياء وعالم نجوم الكواكب والكواركات وكذا، لا لا لا، حتى ما يصنعه الإنسان بنفسه كل شيء خاضع لقانون، علمه من علمه ويجهله من لا يزال مغمورا في جهله. اللهم علمنا ما تنفعه بنا في زيادة معرفتنا بك وتقوية وتمتين وصلتنا بك يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.